الميدل ايج واليانج ايج، لان ده الاكتيفيتيز هنا. بص يا طفل زي الجن عارفين بيتنطط في الشوارع طول النهار، وينزل من البلكونه، ينزل يدار على البلكونه اللي حواليه وضارب مش عارف مين وخبط مش عارف مين. فالانكريز انترا ابدومينال بريشر فيري كومن، فلو عنده كونجنتال ريفورم ستاك هيجي له هيرنيا على طول. برضه في الميدل ايج عمال يشيل ويحطه ويروح ويبذل مجهود، فالمعرض ان انكريز انترا ابدومينال بريشر يجي له هيرنيا، فبتظهر هيرنيا. يبقى زي دلوقتي البريكنج وانا هير ديز كونجنتال، اول كلمه بتكتبها بخط عريض ماليه لغايه اخر الكليه كلها. كونجنتال لازم شوت بي بريفورم ستاك، بتيجي ات اني ايج، لكن كومن في التشيلدرن والميدل ايج يونج، لان ده المكان الاكتيفيتي يونج. It descends into the scrotum. It is oblong. oblong يعني زي البلحه، above the medial half of the inguinal ligament. It descends into the scrotum. ايه؟ هي ممكن تبقى بايلاترال، ممكن تبقى يونيلاترال، لكن اتس كومن انها يونيلاترال، واتس كومن اكتر on the right side. on the right side، لكن ممكن تبقى بايلاترال، لان هنا ديب رينج وهنا ديب رينج، وهو نفس البيرسون، وهنا بريفورم ستاك وهنا بريفورم ستاك. استنى عشان كده في هذا الطفل الغلبان والمسكين تجد في هذه الاسره هيرنيا. تبص تلاقي امه عندها امبرايات هيرنيا قد كده، ابوه عنده فاريكوسين، خاله عنده بايلز يعني بواسير، لان ايضا في هذا الطفل اللي او في الشخص بيبقى فيه كونجنتال ويك ميزنكايم، التيشو اللي بيعمل الفايبرس تيشو ضعيف، فتلاقي الوول بتاع الفين ضعيف فيجي له فاريكوز فين، الوول بتاع الانجوانا كانال ضعيف يجي له هيرنيا، الوول اللي محوط الفين في الانال كانال يجي له بواسير. عشان فيري كومن تلاقي العيان اللي عنده هيرنيا، اسالي في تاريخ الهيستوري فاميلي هيستوري هتقول لك مامتي عندها هيرنيا سريه، فتق سري، خالي كان عنده نفس الهيرنيا، مش عارف مين كان عنده بايلز، عنده فاريكوز فينز، دوالي في رجليه، ديوتو كونجنتال ويك ميزنكايم، كونجنتال ويك ميزنكايم، كونجنتال ويك ميزنكايم، كونجنتال ويك ميزنكايم، كونجنتال ويك ميزنكايم. It's more common in male للأسف الشديد. للأسف الشديد it's more common in male، عشان الناس طبعا معرضين للاكتيفيتي اكتر، وتنططوا ويضربوا ويتخانقوا ومبهدلين الدنيا في الشوارع، فلازم يدولهم هادي. اسمه كومنت ايه؟ اسمه كومنت ايه؟ اسمه كومنت ايه؟ طيب خلي بالك خلي بالك هنا مين ده؟ الأصل ده مين؟ وبيدي مين ده؟ الانفيلو بجسد دوت هيجي داخل في مين؟ في مين ايه؟ شيز. خلي بالكم احنا ايه؟ الموضوع هيجي كويس. ده ليبتر شيز هو دخل في ده الانفيلو ايه؟ والترانج ده اسمه ايه؟ هو ده تقول لي بخ هي فوضى هي في سوريا هي بخ اسمها ايه؟ حصل بخ ترين، حصل بخ ترين. ضخ يعني ايه؟ ضخ يعني السطح الأمام، ضخ السطح السطور ضخ. في مثل der Spatz in der Hand ist besser als die Taube auf dem Dach. خلي بالك ده الانفيريور مين؟
في الاوبليك هيرنيا النيك اوف ذا ساك بتبقى فين؟ في الاوبليك هيرنيا دي فين؟ اهو النيك اوف ذا ساك. عشان كده النيك اوف ذا ساك it lies lateral to the inferior epigastric artery. ودي during operation لما بتفتحي بتسلكي الساك لازم توصلي لمين؟ للنك عشان اقص الساك عند النك. فلما بوصل للنك احد الاسباب اللي تقول ان انا وصلت عند النك الاقي الانفيرو بيجاستيك ارتري البلسيشن بتاعه اعرف ان انا وصلت. اعرف ان انا وصلت. البلسيشن بتاع الانفيرو بيجاستيك ارتري لان الساك انا بسلكها كلها ساك بقى بسلكها زي ما هي كده اهو وتبقى قدامي كده اهوت نسلكها كده اهو لغايه اهي بسلكها كلها وشلتها اكيد واوصل وتم اسلك لغايه ما اوصل لمين؟ لازم اوصل للنيك اوف ذا ساك. لازم اوصل للنيك اوف ذا ساك. ما الذي يدلني ان في نيك اوف ذا ساك ديت ولا الباسيشن بتاعها ايه؟ الباسيشن بتاعها ميديا للنيك اوف ذا ساك او نيك اوف ذا ساك لايز لاترال. هي دي برضه احد الفروق اللي لازم تعرفوه ان النيك اوف ذا ساك او ذا اندايركت هنا لايز لاترال تو ذا انفيريور elastic artery pulsation. والنيك اوف ذا ساك لازم اوصل لها لان انا لو ما وصلتش النيك اوف ذا ساك وقطعت الساكن اهوت هسيب مين؟ هسيب الريفورم الساك. على طول بعدها باسبوعين العيان يجي لي يمسك في خناق يقول لي هات فلوس يا حرام. اللي فات اهو نزل تاني اهو. فلازم النك شيل عند النك والدليل يكونوا بجسد الاخر. لقيته تقام الافراح وتنحر الذبائح وتقول لي لازم خلاص وصلت للنك اوف ذا ساك. لو وصلتها خلاص مش هيحصل ريكارنت ما ترجعش تاني. خلي بالك ده الهاسل باكس تراينجل اهو. هاسل باكس تراينجل الفلور بتاعه معمول بمين؟ فاشيا ترانسفيرسال. وراها على طول مين؟ البروتونيوم والانتستين. حته ضعيفه. طيب لكن هنا هو في البوستيريور وول بتاع الانجوانا الكنال البوستيريور بتاع الانجوانا الكنال البوستيريور بتاع الانجوانا الكنال البوستيريور بتاع الانجوانا الكنال كان هنا الفايبر داخله كان هنا تندون رهيب اسمه هو مين؟ الكونجوينت تندون. فالكونجوينت تندون ده سبورت هذا الحصل باكس تراين لان الكونجوينت تندون قوي قوي فهو داخل عامل الفايبر عامل هو داخل عامل البوستير وول بتاع الانجوانا الكنال فعامل سبورت لهذا البحر تراين. فاهمين حاجه؟ طيب افترض انا عندي 70 سنه. انا واحد عندي 70 سنه. هل المصل بتاعي هتبقى زي مصل واحد عنده 20 سنه؟ هتضعف هتبقى تلاقي ورقه. يعني هتلاقي السكين ورقه تحتيه ورقه الاكسترنال اوبليك الانترنال اوبليك ورقه ترانسفيرسس ورقه يعني بالظبط كلها 4 ورقات غير برضه اكل ويك ده نورمال ايفوليوشن بتاع الانسان. فالاولد ايج elderly patient اولد يعني ايه؟ صغير صح. هبص الاقي الكونجوينت تندون ده بقى ضعيف. المصل بتاعته ورقه هو هيبقى ايه؟ ضعيف. فبص الاقي العيان يجي لي واحد عنده 80 سنه بيقول لي يا دكتور لما بكح بلاقي الحتتين ده هما البلج اللي قدامي
الاقي الانتستنت جزائها البروتينيه مطالعه من اهو وباظه من اهو. عامل زي كان في كشافات بتاعت عربيات الدريبيشن الهيرنيا باسز فورورد، والهيرنيا شكلها هيمسفيريكال نص كوره لانها بتبلج فورورد. It does not descend into the scrotum. ما تنزلش في السكروتم. انا مش عايز اقول never descend in the scrotum لان في نسبه بتدسند في السكروتم بس مالناش دعوه بيها. It does not descend في السكروتم. bulging forward وهيمسفيريكال ويوجوالي بايلاترال الانترليبيشن. والنيك بتاعت الساك فين؟ في التريانجل ده. التريانجل ده هو النيك اوف ذا ساك. هذا النيك اوف ذا ساك applies media to the inferior gastric artery او الانفيريور gastric artery بس applies lateral to the neck of the sac عكس دي. فديورنج اوبريشن لما اسلك الساك الاقي الانفيريور gastric artery applies lateral اعرف ان انا قدام الدايركت هيرنيا. دايركت انجوينال هيرنيا. انا عندي دايركت انجوينال هيرنيا وان دايركت انجوينال هيرنيا. والدايركت انجوينال هيرنيا اعرفها بمنتهى البساطه. واحد جاي عجوز يا دكتور انا بقول او شوف كده الكح